على بالي بلي كان راح يتزوجك بلا رضايتي. ونقول لك حاجة، مانيش زعفانه وفرحت لكم بزاف. الحاجة اللي راهي قتلتني ماشي انتي، وليدي اللي حط يدو في يد واحد قتال مجرم، قتل لي ولدي خوه امين. كيفاش قدرت تسامحو وتزيد تخدم في خدمته وتزيد بلاصتو؟ كيفاش قدرت؟ مادام فهمت علاش ما حبيتش تهضري معايا من النهار اللي خرجتي فيه من l'hôpital. على بال كيما راني حاصل، راني نقي في الخماج اللي خلاه عمر. إلا خليتيه في هذا الطريق راح يولي عندنا deuxième عمر. ديري في بالك مليح باللي راح يدير كيما هو، يقتل، يسرق، trafic، يجيب دراهم بالحلال ولا بالحرام ما يهمش، ويكملها كيما هو، يا في الحبس يا مقتول. مقتول. إلا قبلتي هذا الشيء أنا نسيني ونسي هذا النهار. ولا كنتي فحلة وما تقبليش بالحرام نديرك كي بنتي. فهمتيني ملاك؟ أنا نقول لك ملاك. أنا معاك ماما. صح بنتي، روحي قعدي قدامي. إما نقدر نروح. وين تروح؟ صباح تاع زواجك وين تروح؟ إما ما عنده حتى واحد ما غيري أنا.